القانون يقضي على هاي العشاير اللي هم كلهم 56، الا اسويهم عبره. زين، الكل لازم تدخل السجن. دا اتعامل ويا ناس عصابة اهل الزوري، هذولا مشكلة اهل الزوري، بس انا يمكن قدرت لهم. اي فريجي يجيب طاري او ينشر علي او ينشر بالجروبات او يسوي فد موضوع معين، ذاك الوقت اني اترس بيكم المحاكم ويوميا اروح اشتكي عليكم. بدي اوصل رسالة الى الشيخ ابو جلال عبد النبي، وما ارحمكم ولا اني ممكن ارحم هاي الاشخاص حتى لو تحشدوا لي العراق باكمله. اني بالنسبة لهم قدر، على قولة الشيخ مالتهم طرقعة وقعت علينا. شو اسوي لكم انا؟ ما تكون انت الفريجي تجي انت تسيء بحقي. وتالي ويا اهل الزوري يعني شلون بيهم تالي؟ يلا والله اسم اسم كلكم اجيبكم ان شاء الله، باذن الله باذن الله، والا افضحكم يا اهل الزوري سهله. وخليش ما يكونون وياكم، اني متونسه عليهم. يوميا احنا نطلع لنا فاره من الزاغور، تمام؟ وبالمناسبه بيهم رجال خل يوصل ويوقف قبالي ويقول لي مو احنا مو الفريجات. okay، يلا bye.